انا باقي مستمرين في الشارع ديال محمد السادس، شارع مديونه قديم. هنايا اللي كيبان ليا هنا بزاف هو دوك البيشان. هنا راه هذه هي بنجديه على اليسار ديالنا، راه بنجديه. قلت لكم قبيلة كنت بديت الهضرة وما كملتهاش، قلت لكم راه حنا غاديين في اتجاه بنجديه. شنو سميتها؟ محمد الزرقطوني، لان هذا الشارع اللي غادي نتلاقاو معاه دابا راه هو الزرقطوني، واللي كيبدا من هنا. الزرقطوني راه هو هذا، كيبدا من هنا وكيمشي حتى كتحبس حتى البحر، لانه هنا فين كتبدا، هنا كيبدا هذا الشارع اللي perpendiculaire معانا على اليمين المقاومة وعلى اليسار الزرقطوني. تحية وشكرا ليه. طبعا لانه ذكرني في هذه المسالة. هذا بن جدية راه حتى هو قصريات هنا وال gros، داكشي ديال اي حاجة في الحقيقة، كتوبه، mantes. انتم كتشوفوا المحلات والسلعه كتشارجا. حنا دابا غادي نتلاقاو مع الخط الرابع ديال الترامواي.